تبكي ليلى ولا تطرب إلى هند، واشرب على الورد من حمراء كالورد. كأسا إذا انحدرت في حلق شاربها، أردك حمرتها في العين والخد. فالخمر ياقوتة والكأس لؤلؤة من كف جارية ممشوقة القد. تسقيك من عينها خمرا ومن يدها خمرا، فما لك عن سكرين من بدي. لي نشوتان ولا الندمان واحدة، شيء خصصت به من دونهم وحدي. الحياة الجميلة